يلا صوني يلا. لحظة، راح اطلع، طلعت بالآخر. على بنت بلادكم، صاحبكم مع دكتورة في المغرب، هو غيصوني عليها. لحظة، خليك معايا. ايه، لحظة. ها بشوية عليك، صوني تلقى شي وحده اللي تجاوبك فيهم. لا، لحظة لحظة. الو، السلام عليكم. الحمد لله، كلشي بخير. شو اخبارك؟ بزاف، الحمد لله. ما سمعتش، شنو قلتي؟ اقول لك الحمد لله بخير، وانتي؟ الحمد لله، كلشي بخير. والله. انت كتقدى برا شي حاجه؟ ايه، كنت بتغدى، الحمد لله. آه. وانتي؟ شوف خويا، 3 دراهم. ايش؟ كنتقدى برا عشان نخرج على الدار. okay، خش، ماشي على البيت يعني؟ اه. خلاص، خش البيت واتصل عليها. آه، ان شاء الله. يلا. نعم. يلا، انا في انتظارك. الو. زمطتيني اخويا السوداني، صافي غلبتيني. لا، ما غلبتك، انت انا عندي 15 واحدة، لكن حظك سيء انت. انا عارف عندك بزاف، ديك المرة طلعتي معايا في رمضان وهضروا معاك في رمضان، يعني الناس ما كيتيقوش وصافي، داكشي علاش خليتك تصوني، ما انا عارف بلا ما نخليك تصوني. شوف شوف هلاكو. ما سمعتش خمسة د المغربيات داك المرة، كل وحده كتبوسها في رمضان وكتقول له حبيبي في النهار د رمضان. إيه. كيقول لك هولاكو ما مزيانش. يلا دابا طلعوا هضروا، يلا المغربيات يلا. ها هو كيمشي عندك المغرب كيتمتع وكيرجع بحاله. يلا طلعوا هضروا يلا، هولاكو ما مزيانش، انا ما مزيانش، يلا طلعوا هضروا دابا. لا حول ولا قوة الا بالله. كارثة هذه، والله حتى كارثة. بغيتو تضحكوا ضحكوا، بغيتو تبكيو بكيو، خصكم تبكيو المغاربة، قسما بالله خصكم تبكيو. ماشي تضحكوا. سلام خويا ولاكو. السلام ورحمة الله. خويا ولاكو، حنا ما قلناش بلي انت ما مزيانش، انت مزيان، ولكن غير بغيناك غير تفرق بين العاهرات والمغربيات الشريفات. وين تليفون كيصون؟ ما عرفت شي عندي. سوداني، واش كتسمعني؟ سوداني داني يصون على شي مغربي اخر. هذاك النهار صون على خمسة صاحبي، وحده طبيبه، وحده في اسبانيا، وحده في المغرب، وحده في المغربية. كون قلبتي الآية هولاكو، وقول لي عيط على السودانيات وشوفوا واش غيرضى على نفسه باش تضحك وحنا عليه نعيط انت. هاري لي نمرة السودانية نعيط لها يلا. وهو نصاحب مع شي هو هو سودانية. هو وحنا اللي خصنا نعيطوا ما نقدروش. وهو قول لي الا كيعرف انت. حنا بناتنا شايطين. ودخل دخل دابا، سير دخل دير شي ملف ديال التعارف ديال السودانيين. دخل قلب على السودان، ودخل شي ركن تعارف ديال السودان وشوف واش غادي يجاوبوك. ودوي معاهم قدامك وشوف الا ما تضربوا النفس عليهم، والله تيسبك، والله تيشبع فيك معيور، ولكن انت باغي تطيح بالمغربيات. راه هادو خصهم يتحبسوا، هادو خصهم يتحبسوا. كيصوني يمكن على شي واحد اخر. الو، صباح الخير حبي، كيفك؟ اخبارك؟ امورك شنو؟ وينك ما بترفعي؟ +212. الو، عليكم السلام. كلشي بخير، صحة مزيان. مزيان ولا رجعت البيت؟ لا، ماشي راجعه دابا، ما كنتش في المحل، فهمتي؟ دابا خرجت من المحل. okay، وايش تعملي في المحل؟ كنت ناخذ مواد غذائيه. okay، خلاص خش البيت واتصل، ما مشكلة، انا موجود يعني، ما عندي مشكلة، اي وقت اتصل علي. كيفاش؟ اقول له خش البيت واتصل علي، ما موجود يعني، ما في مشكلة ان شاء الله. صافي، ماشي مشكل. اها، المهم. قلت لك ماشي مشكل، شنو قلتي؟ يلا خدي بالك على نفسك كثير، لانه انت عزيزة علي كثير، فهمتي؟ خدي بالك على ويلي. خدي بالك على نفسك، خش البيت بالسلامة، طمنيني عليك يا حبي. شكرا، يلا سلام. يلا حبي. مازال المغربية عندها الوجه اللي طلعت تهضر معايا كتقول لي غير علينا وعلاش كيصوني عليها. وكيصوني. نصوني عليكم حيت نتوما رخيصة، تلقاكم طاطا برطا. حنا فين لقينا شي سعودي؟ انا كانت صاحبتي سعودية نصوني لكم عليها، ما عنديش صاحبتي سعودية. ولا كان شي مغربي عنده صاحبته سعودية ولا هذيك، طلعوا يلا صوني لنا عليها يلا. ما كاينش، هذا هو المشكل ديالكم. اخو عزيز صبيحة، صبيحة دار فينا حاله وتلقى لها يكمل على ما بقى. راه بناتكم سايبات، بناتكم سايبات، بناتكم بيليك، هذا هو المشكل. واش نتوما ندابزو مع الاجنبي نخليو بناتنا حنا ما حاكمينهمش؟ حكموا بناتنا بعد. الا جا هاد الاجنبي دا صحة العيب والعار، الاجنبي داخل بي كتموت عليه وانا نمشي ندابز انا مع الاجنبي، باش دخلني انا فين ندابز معاه؟ الله يسهل عليه بصحته وراحته، خليه يعيش. دابا نسيبنا خاصنا نحترموه، فهمتي؟ هذه واحد ماشي دابا السوداني ولا الاخ صبيحة، راه الالاف. شوف، راه اي واحد طلعتي عمرك ما تجادل معاه تقول لي راه بنات بلادي. علاش غادي يصوني ولا يوريك شي فيديو غيورقك، ما يبقاش عندك الوجه علاش تحشم. يعني بلا ما تطلع تضرب حيت تجيبها في قزيبتك من الاخر، ما عندك ما تقول. هادشي كلشي بالادلة. انا راه خاي شي ملي كنت في المانيا كانوا كيخدموا معايا عراقيين، اقسم بالله الا يوميا تلقي لي الاوديوات ديال المغربية حبيبه فين كنجي عند القبوس، اجي جي معاك شاورما في يدك واجي، اقسم من والله ما نكذب عليك، والطعام هو حاطو ناكلو دابا. يعني هادشي خاصكم تقبلوه، هذا الواقع ديالكم. حنا بناتنا فيهم الفرس مع البراني حلين الويفي. ها هو دابا هاد السوداني وتشوفهم ما تعطيهش الله يسمح لينا، ولكن دير تعدد يا جدك، دير تشير. اش تقول صبيحة واحدة صبيحات هما. حنا جبنا لكم الواقع علاش كنهضروا، راه هو هادشي جايبين لكم بالدليل الملموس. حنا ما كنهضروش من فراغ، ما عندكم ما جيو تليمونا حنايا لكم من الاخر. واخا نشوفوا الاخ ناريف. السلام عليكم. شكرا. عليكم السلام خويا، ولاك ولا باس عليك بخير؟ تفضل خويا. خويا ولاكو والله لا تيدرنا خاطرنا والله العظيم. انا بعدا في اوروبا هنا تنحشم نقول انا مغربي ولا يعني من واخا يعني انا ماشي كما تنقولوا حنايا انفصاليين ولا هادي، انا ماشي انفصالي ولا شي حاجة، انا مغربي، ولكن تنحشم فاش يسولني شي براني يقول لي منين انت ولا الجنسية ديالك، نقول لهم مغربي. غير من هاد الهاربات اللي عندنا حنايا هنا خصوصا هنا في بلجيكا ولا يعني في هولندا ولا في اي بلاصة في اوروبا. ما سمعتش نقول كيحشم يقول انه مغربي. علاش؟ والله العظيم ان بناتنا طيحوا بالسمعه ديالنا. علاش؟ لان المغربية مع الاجنبي بارخص الاثمان. علاش؟ لان كلشي نعس معاهم. كيفاش غنقدر نقول انا مغربي؟ راه ما تقدرش، راه مني وجبد. انا راه كان الدراري كيقولوا لي راه كنحشموا نقولوا حنا مغاربة، كنعذرهم. اخويا راه كلامهم صحيح. شكرا خويا، شكرا للريف، تحياتي ليك، تحياتي الريافه الحرارة. مشكل عويص هذا عندنا في المجتمع، مشكل ما عندوش حل، ما كاينش حل. الحل هو تكونوا ضد هاد الهاربات وفما لقيتهم سلخوهم، هذا هو الحل. ما ديرلهاش قيمة، طلع في الكيت شرشمها، تلقاها دايرة live شرشمها. اكثر اللي كيخرجوا على البنات هما ديك المدعمين المغاربة. الرجل دراري سير دعم شي concept، خليتوني بلا خدمة. ما تدعمش واحد انا شرب زازلها وكيميت عباد الله بزازلها ديما خارجين والسبوعه كيقالوا جايين من المغاربة. وتا ريافه صراحة الله ريافه رجوله، ولكن هذا عندهم في الرياض القضية ريافه كيديروها كيدعموا الهاربات. نقول لكم نيش انا الدراري ريافه رجوله، ولكن حاجة كيديروها خايبة كاين شي وحدين منهم كيدعموا الهاربات. تفضلي، مازال بغيت تدافعي على راسك؟ تفضلي. لا لا والله ما بغيت ندافع على راسي. عرفتي علاش؟ حيت انا ما دايرة والو، انا تندافع على المراة المغربية، ما تنبغيهاش تهان، ما تندافعش على ام الشنطة باللغة ديالك. انا تندافع على المراة المغربية ونتحدى اي واحد ونكره اي واحد يعير الام ولا الاخت ولا البنت المغربية. انا ما تندافعش على ام شنطه حيت ما كتعني ليا والو. كتعني لك والو؟ نزلي بحالك. حنا كنهضروا على ام شنطه، ما كنهضروش على المراة المغربية اللي مزيانه. حنا الموضوع ديالنا ام شنطه، قادرة تطلعي اما تكوني معاها او ضدها، من غير هادشي بلا ما تجي دوزي علينا داك الزابور ديال المغربية، صح حنا حافظينه. ندافع على المراة المغربية الشريفة، هاد الشريفة وعيط لها سوداني داير مجوكي الحبيبة. دكتورة وقاضيه الان اتصل عليهم. دكتورة وقاضيه، دكتورة تصوني عليها. لحظة، ما ترفع علي ليه؟ مش عارف، لحظة. تكون مشغولة، تكون كدير شي عملية طارئة لشي بوخنونه. لا، اليوم الجمعة، اليوم السبت. ما خداماش، تكون كدير السوايع في شي clinique. لحظة، وين هذه؟ ناري ناري ناري، لحظة. ناري تشوهنا الدراري اللي فيه. ليه هذه القحبة ما ترفع واحدة ثانية؟ ليش القحبة هذه ما صوني عليهم كاملين السوداني كاملين. قول تبوسك، قول تبوسك. حبي. حبي، صباح الخير. صباح الخير، وينك انت حبي؟ بالبيت انا حبي. والله. إيه، شو اخبارك انت؟ والله امس كلمتيني قاعد احلم بك صرت الان. ما حلمتي فيني؟ شنو حلمتي؟ امس اللي تكلمنا فيه. امس تكلمنا في ايش؟ تكلمنا انه حتيجي ونتلاقى. ايه كلامك. إيه، انا كمان حلمت فيك البارح عم تدفع لي مصاري. والله ثاني؟ انت حلمتي فيني الشيء اللي حكينا فيه وانا حلمت انت عم تدفع لي اليورو. وانا قاعد انا في كرسي قاعد احلم. شنو؟ وانا قاعد العب في كرسي قاعد احلم فيه. ايه، وانا كمان عم بحلم حالي اني بمسك منك اليورو، انك جيتي وعم تعطيني مصاري. وانا بلحس في كرسي حلمت. اسمني. وانا بحلم بلحس في كرسي. ايوه خلص، هسه حقق حلمك وحقق لي حلمي. يلا تمام، ما في مشكلة. يلا ماشي. يلا اتصل عليك بعدين. يلا bye bye. ولاكم ليش حلوكم؟ ما فهمتك. هاي يا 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 يا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أجمعين. تحية للدراري المغاربة فين ما كانوا، أحييكم. سمعنا هذا التسجيل هذا، أقسم لك بالله العلي العظيم. القهوة أخويا، القهوة طاحت لي أنا من يدي. هادشي ماشي جديد، ولكن هذه رسالة لذاك بوخنونه اللي كيطلع وكيدفع صدره وكيقول لك فيها حافظات القرآن، فيها حافظات الزبور والإنجيل، فيها ما نعرفهاش. ها هو واحد بقايا الناس ما تدخلوا حتى على الشتاء. دبر لي شي سكوتش هولاكو ربي. كتعرف شي واحد في المغرب يقدر يصيفط لنا ديك الكولا ديال القوادس ديال فلامبو اللي كانوا كيسدوا بها القوادس؟ بغيت نسد بها فمي انا، ما باقي غنهضر على حتى شي واحد. ملي ولا هو كيقول لها ارسل لك الفلوس، قالت ليه ماشي مشكل تلعب ليا في الجهاز التناسلي ديالي، المهم هو انك تعطيني الاورو. اذا ملي كنقولوا لكم بان القهويات الشيطات على حبابهم كيهمهم غير الفلوس، كتطلعوا كتقولوا لنا لا تقذفون وتضربون وكديروا وكديروا. ها هو طلع قال لكم الحقيقة وعطاكم اللاصق ديال الحياة. انا كنقولها وكنعاود نقولها، اي مغربي كاين في اوروبا، امريكا، استراليا، نيوزيلندا، كاين حتى في القمر، كنصحك انك ما تجاحدش مع الاجانب في الناحية ديال النساء، لانك يا اخي الكريم غتجيب الربحه، ماشي حيت اختك ولا لا، ديك الانفه ديال المغربي غتدفعك انك دير شي حماقه. هضر معاه في الرياضة، هضر معاه في السياسة، هضر معاه في الحروب، غادي تحويه. ولكن غير غادي تجبد ليه النساء، غيجبد لك الفيسبوك، غيجبد لك التيك توك، غيجبد لك انستغرام. وها هو السوداني كيعيط ليها قضية، كيعيط لدكتوره، كيعيط لوحده في المانيا، كيعيط لهادي. ما كاينه حتى شي وحده من اللي قال لها حبي قالت ليه سكت الحمار ولا هاد قلة الحياة. عيط دابا، عيط لي، قول لي عيط لشي مغربية وهضر معاها انت كمغربي، قول لها فين حبيبه ممكن تعرفوا، لقيت النمرة ديالك ولا عطيتيها لي وتشوف شنو تقول لك. عيط لها، ما غاديش تهضر معاك. اذا المعادلة ديال الرجل المغربي اليوم تساوي انه يتيم ما عندوش بنت بلادو. القهويه خسرات لنا التصويره ديالنا في العالم، لعنه الله عليك ايتها القهويه. وما يبقاش فيك الحال ايها الرجل المغربي، هذا بلاء الاقوام كاع اللي فاتوا سلط عليهم الله الابتلاءات وسلط عليهم الكوارث ديال الدنيا والدين. حنا الابتلاء اللي عندنا هو ام شنطه العابره للقارات والسوسيالات. هذا ما كان، ما باقيش يقول لي شي واحد قارية، باقي يجبد لي شي واحد قارية ولا هادي غادي نسرح رجلي غنضرب طبون مو ينقز ورا الجدار العازل. وبصحتك السوداني سير. انا السوداني اليوم تعلمت منه قسمه ونصيب ديال بصح، راه هي هذه وجعلناكم شعوبا وقبائل. هذا هو المعنى ديالها الحقيقي. شاد الايه الخصها لكم السوداني في ربع ساعة، اخوكم مسلم وفضحكم مسلم. كنقولوا لكم راه ماشي اي واحد مسلم، راه بحال بحال، وماشي قسمه ونصيب، راه كلشي بحال بحال. وصلتي قدامكم. انا صراحة هنا ساصمت قليلا. تحية لهذا الرجل هذا. هادي راه باغا عاد تنصب عليه فلوس، ما غاديش تنصب عليه واخا كتمثل المغرب، نقولوا الفلوس واجي راه كتشوهي بلاد. هادي باغا تنصب عليه في الفلوس. وما كيشوهوا لكم بلاد. دابا بالنسبة لك شوف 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 شوف، حنا كنهضروا على الكرامة ما كنهضروش على الفلوس. دابا انت كامراة، بلاتي دقيقة، شوف شوف، دابا انت كامراة مرأة مغربية، اسمع، بغض النظر التوجهات ديالك من ناحية دبري راسك، انت كامراة ملي كتسمعي وحده مغربية بحالك كتهضر مع براني وكيقول لها نداعب لك الجهاز التناسلي ديالك، انا ما بغيتش نقول ديك الكلمة بالداري. نيك امك رضا، نيك امك رضا، نيك مالك اودي، مالك تنفسي، مالك مالك اودي، مالك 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 تنفسي وكتسمعيها. شوف اسمعي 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 واسمعي دقيقة والله يرضي عليك، واسمع نكمل ونسكت. الرجال كيقلبوا على نساء تصرف عليهم، كاينين نساء كتقلب على رجال تصرف عليها. وشوف شوف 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 شوف، انت دابا كتعطي عذر للعهر. انتوما راه كتلقاو الكاوريات شارفات. اش من كاوريه؟ واش انت كتقارني راجل بمراه؟ اش كتخوري؟ دابا السعودية كحلة وهادي ويلي وما شوف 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 اسمع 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 واسمع، وغير سكتي دقيقة، وغير سكتي دقيقة نهضروا باش نخلي لك تجاوبي وما تغوتيش. ودي احترموا غير صاحب البث غير دقيقة وغادي نهضروا عليه وغادي. ما الله اكبر، نشاهدوا كاملين. وواخا صافي عادي، راه كاين في اي عادي في العالم عادي. وحده كتشوف واحد خايب كتبغي تبروفيتي فيه من الاخر. واهي بلاتي، واهي زوين كيفو ما تربح منه حتى قلوه. بودراع خور هذاك الشيء اللي حداك، خورها بودراع تسكت. السلام عليكم حياة، خورها بودراع هاد الهريبه هادي تسكت. حياة لا حياة حياة شوف هاد ال live وقعدوا حياة حياة بلاتي. واسكتي هاد الجارية، اسكتي معاك بلاتي بلاتي. حياة حياة تسمعيني؟ oui كنسمع. هبطي الله ينعل جد الزامل تاع بوك. سمعيني نقول لك واحد الحاجة باش تجاوب. وماشي انت اسكتي، انت ديري mute، ما كنهضرش معاك اصلا، انت راه لا علاقة، انت راه تحت الصفر. اي وحده كتقلب على واحد خايب باش بروفيتي فيه من الاخر. واكوا ما تمشي تخدم على راسها، تضرب على كتافها، ماشي تمشي ليا الاجنبيين بالاورو. واش انت مريضه؟ ودابا دابا شوف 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 شوف، انا كنهضر معاك، شوف انا كنهضر معاك غير بالملموس بلاتي. غزاله الله يرحم لك الوالدين دقيقة، الله يرحم باك، الله يعطيك الخير دقيقة. حنا ما فينا اللي غوت ولا يتساب، طلع لي داك الشيء في راسي انا من ايامات البالطوك. انا بغيت نقول لك كلمة وحده وراجعيها بينك وبين نفسك، ما كاين لا خايب لا زوين، كاين واحد الحاجة سميتها الكرامة. كاينين النساء في الصومال ياك، الجوع المدقع، عمر بانت لك شي صوماليه كتلوز؟ اليمن فيها الجوع والحروب، بانت لك شي وحده كتلوز ولا كتطلع؟ حنا كنهضروا لك على الكرامة، ما كنهضروا لا الخايب لا والو. السيدة كيقول لها غنداعب الجهاز التناسلي ديالك، قالت لي حقق حلمي، اعطيني غير الفلوس ودير لي، يعني الجسد ديالها ما كيسوى عندها والو، هي باغاه. وانت كتقولي لي امك اختك هذيك الهضرة القديمة، لا تعطيه الصومالي، تعطيه البنغاري، الهنغاري، مالكم انتوما؟ من باسم من وباسم من كتعطيه باسم المغرب المريضة. ها هو السوداني، ها هو السوداني راه قال لك مغربية، السوداني ما قالكش كريطه، هو قال لك مغربية. نحاسبهم حنا حيت الشرف ديالنا. بلاتي شوف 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 شوف، انا شوف شوف بلاتي، شوفي دقيقة. السوداني كتسمعني؟ السوداني تفضل. الله يرحم الوالدين، غنسولك سؤال واخا انا راه عارف شنو كاين. هذه اللي كتهضر معاها وقالت لك داعي بجهازي التناسلي وعطيني غير الاورو، كتهضر معاك كاسمها حنان ولا كتهضر باسم مغربية؟ باسم المغرب. الله يرحم لك الوالدين. كل واحد هو سفير بلده، يعني كل واحد يمثل بلده. السوداني فين كتسكن؟ السوداني انت فين كتسكن؟ انا بنات الملوك. فين كيسكن؟ سويسرا. سويسرا. انت كتهضر معاهم كطمعهم بالوراق السويسريه حيت هما شوية طماعات، كترسل ليها 50 100 اورو 200 300، كتبقى ت profiter فيك لا وانت بعيد والله، عليها. والله في حياتي ما كيسحاب لك انت راك فضحتينا يا المفضوحه، الله ينعل جد الزمن بوك. لا ما سكتي، عا سكتي. راك انت مالك. واش انت ما سمعتيش سكتي الكلام ولا شنو؟ الله ينعل جد الزمن تاع بوك، لا ما غير سكتي، فضحتينا. تزيدي تفضحي بينا. اورو هضرات باش ت profiter فيه، ما خلاها ت profiter فيه. باش تحقق احلامها. انت دابا شوف حياه انت كتبغي، شوف كتبغي تلقاي، شوف سمعيني كتبغي تلقاي، واسمعيني وما شغلناش. شوف انت دابا شوف انت كتقلبي على اعذار وكيسحاب لك واش دوك الاعذار غينقذوه، هي راه كتفوندي. ملي كتقولي انت كامراة ان واحد اجنبي غيقول له وحده غنصيفط لك 100 اورو كذا، كتاكدي نظرية ان المغربيات طماعات وكتزيدي تلصقي لينا التيكيتا. وكون عاد سكتي، وكون عاد سكتي غيدير ربي التاويل. عاد سكتي سكتي سكتي. رضا رضا الله يحفظك بودرع اخويا العاد. رضا تسمعني واسمعني وشوف، وجوج restaurants اللي عندي وخدموا معايا السودانيين وعندهم عيالاتهم تيجيو يقصروا داكشي ديال الطوماش وخيزو والبصل، وعمر شي سودانيه ما تزلات عليا منهم، هي وراجلها خدامين عندي في الكوزينة. دوك اختي راه كامل ملي كتقولي الاورو راه بحال الا كتقولي ليه حنا طماعات، الاورو الدولار ال pound الزمر الكرامة، حنا كنهضروا على الشرف كما قال لك هولاكو. بحال هذيك البارح ما دا بزاز لا حاشا السامعين في البث، والعراقي كيقول لها اركبي، كتقول ليه ايوا غير نجيب ال score. الكرامة يا دين الرب، الكرامة. الكرامة والشرف. هاد الهيطوكيات راه ما تيعرفوا لا الكرامة لا والو، راه تيعرفوا. ياك نتوما بنات خاويات وخدامات على ريوسكم، واش هادشي؟ ياك نتوما كلكم خدامات على ريوسكم، ياك كلكم نتوما، ياك نتوما كلكم قويات وخدامين على ريوسكم، علاش كدلوا ريوسكم هكا ملي كنتوما قويات وفي الشغل غالبين الرجال ودايرين كاع مناصب الشغل كما كتقولوا؟ تحياتي رضا، علاش كديروا هادشي هذا؟ علاش يا بدراع خويا الله يعزك حبيبي. الله يحفظك. تحياتي مع من تهضر مع وحده دير معدل ترمى في راسها. هولاكو هي حره في التاعه تعطينا من بغات. لا هي حره، هي حره، ولكن هي تحيد الجنسية المغربية باش تكون حره. هي حره دير واش بغات، تحيد الجنسية المغربية، ماشي من الجنسية، هي مغربية وتقول انا حره نبيع في راسي نبيع شرفي وشرف بلادي كما بغيتو. هي حره في الجسم تاعها تعطيه الصومالي الهندي. لا ثم لا ثم لا، حنا بلد شرفاء، بلد المراة حره تعطي لمن بغات، واحد ما يسالها. دابا حياتي راه عطيها بشاورما في الالمان حتى هي، واش هما كتناقشوا ليا وحده نفس ال système مع الاخرى؟ هذيك اللي على السوداني راه نفس الميزان. اسمع اسمع زيد السوداني، غير زيد غير زيد كنسمعوا. اسمع تشويه السمعة المغربية، اسمع لحظة، تشويه ان شاء الله ترفع تشويه السمعة المغربية. ايش بيحكوا عن المغرب؟ اسمع غير اسمع هولاكو لحظة، خليك معي غير اسمع ان شاء الله ترفع. ازعجتها انا، غير كلكم سكوت ان شاء الله. تعرف ارفعي ردي علي. رد لحظة عاوزك. وقسما بالله العظيم قالت لي البوليس المغربي مرتشي 50 يورو لو رفعت بنت مغربية البوليس المغربي ما يعمل لك ولا. قالت لي لو جوك في البيت تعطيهم 50 يورو ويروحوا. قالت لي قسما بالله العظيم. لحظة، وفي شيء. الو حبي. شنو؟ حبي ده اسالك سؤال قبل ما هناي عشان يلا اسالني سؤال. شنو؟ انا بحاجة في يلا احكي شو بدك؟ اسمعيني، انت متاكد البوليس ما عنده مشكلة صح؟ حتى لو انت راكبه معي في سيارة وراكبه معي في شيء ما في مشكلة صح؟ ما في مشكلة عادي، حياخدوك انت ويتركوني انا بنت بلدهم. والله لا جد انا بتكلم معك. ما في مشكل، ما في مشكلة، السياح بيجوا عندنا عادي، ما في مشكلة. غير اذا عملتي لي شيء او هيك حروح اشتكي عليك. لا بيشيلوا فلوس ولا بيقبلوا رشوة ولا لا؟ كيف يعني؟ يعني مثلا لو مسكونا بيقبلوا رشوة؟ بيقبلوا رشوة كل شيء، بس اعطيها. يشيلوا كم؟ يشيل كم؟ كم يعني مثلا؟ روحي اذا مثلا في السيارة او شيء ممكن تعطيه شحال هي 600 درهم باليورو، شحال؟ ممكن تعطيه 60 يورو او شيء، خلاص يفك لك كل المشاكل. البوليس المغربي. ايه شو الماني يعني المغربي. يلا تمام. يلا انا بحجز التذكرة وبتصل عليك. ما عنديش انا صراحة. يلا هنا انتقلنا كما كتسمعوا، ماشي مسالة الرجل المغربي هولاكو رضا امك اختك في الامارات الزالبه اسد الاطلس الدراري، لا، هنا ولينا في الضرب في مؤسسات الدولة. جهاز على قدو كيسهر على حماية الشعب والمواطنين، قالت ليه كيشدوا 600 درهم وغدير انت اللي بغيتي فيا في السيارة ما يهضر معك حتى واحد. هذا اجنبي سوداني، يعني هذا عنده صحابو يمنيين قطريين غيلصق لهم هذه الصورة انطلاقا من هذا l'appel اللي سمع مع هذه الهاربه اللي كتهضر معاه بسميت المغرب. وغتجيك واحد الكاسوله بحال حياة غتقول لك لا جسدها تعطيه حتى التمساح ما عندناش مشكل، ولكن ما تهضرش بسميت امه ديال المغرب. يا دين الرب، واش كتفهمي ولا ما كتفهميش؟ حنا راه ما عندهم ما يديو عندنا، كنخرجوا بباقلنا رجال غنضرب دين امو غيدابز معاه اي واحد جايب روحه. حنا كنهضروا على الشرف، ال drapeau اللي طلعينو الرجال وكيهبطوا هاد الهاربات. تهضر معاه العالم كله غتلقى قوريه غتقول لها where are you from، غتكون من الانجليز غتقول لك I'm from النيدرلاند. حنا كتخرا وتعلم عليها وكتقول لك هولاكو ستر رضا ستر. اش غيستر؟ اسد الاطلس كيتضارب مع سعودي في 2020 وجبد ليه مغربية ب chemise de nuit من تحت الكاتري من تحت السرير في live، ومن تما ولا اسد الاطلس كيقول لك كلشي كيلوم اسد الاطلس. علاش كتقول 99 د المغربيات؟ ولكن ما عرفوش السبب ان اسد الاطلس كان كيدافع على المراة المغربية، وملي هضر مع سعودي جبدها ليه من تحت السرير في 2020 قدام الناس في live فيه شي 800 ولا 700 د الناس. اش غادي تقول؟ اش غادي دير؟ واش بغيت تردونا حنا قواويد نشوفوا الوعور ونسكتوا؟ لا، نحيد الوزر عليا انا قدام الله والناس. هزوا بنات بلادكم وتوقفوا معاهم ظالمات او مظلومات، ولا كاين شي خلل نعالجوه. دابا نوليو قواويد حتى حنا ولا شنو الحياة؟ الظلم فيك عن ظلم، وحده كتبيع بشرف بلادنا، نقلبوا على الاسباب. لا، وحده كتبيع بشرف بلادنا ونعالجوا الاسباب، نقولوا ليها برافو، نزيدوا الطين بالله، نقولوا ليها برافو هذاك الشيء اللي بغيتي. يعني انت مازال ما فهمتي والو، انت مازال ما فهمتي والو. لا، خاصنا نقلبوا على الاسباب ونعالجوها. راه بحالك اللي شي الامن مسكين كيتقاتل، الحموشي كيتقاتل باش يدير واحد الامن والامان وكاس العالم وباش نكسبوا التصويت ديال العالم باش ناخذوا المونديال. اي جات وحده هذه بردات النظام ديال البوليس كله قواد وكياخذ الرشوة. ناري عليك والله لا زاد ديك البلاد. كنهضروا على العاهرات ماشي محترمات، محترمات في ديورهم وديور رجالهم. كنهضروا على العاهرات هادو اللي كيهضروا مع الخليجيين من الاساس تاعو، من la base، من التحت، هادو اللي كنحاربوهم. لحظة هولاك، انت وحده منهم اكيد، وانت وحده منهم حتى القضية مزيانه. السوداني قطعوا اتصال جا السوداني. الو، مساء الخير. اتصلت عليك كثير ما ترد عليا. 16 لانه انا كنت صحيت. okay سلامتك حبي تمام. لانه انا خارج فهمتي، كنت خارج، حبيت يعني احكي معك شوية يعني. okay اخرج وبعدين لما ترجع نحكي. المساء تمام؟ تمام. انا اليوم مش خارجه، عندي كل شيء بالبيت، راح تيجي شغالة ترتب لي بيتي ونعمل اكل وحاجه هيك. تمام. خلاص انا راح اضل طول اليوم في البيت، ما خارجه اليوم. تعبانة شوية، عايزه ارتاح. سلامتك حبي، سلامتك. سلامتك. هذا شغل الصحافة متعب شوية، انا عارف شغل الصحافة متعب. متعب كثير والله، متعب راسي. لقاءات يعني احنا لقاءات واحنا بنحكي كثير، بتكلم كثير. تمام يلا حبي، بعدين خذي راحتك ونتكلم. يلا okay، يلا bye. مغربية لالاكم، المغربية محرحراكم، صحفية تشوفوها محترمه، مغربية. الصحفية، شوف الصحفية كتشد في شوف الصحفية في المغرب ال salaire ديالها كيبدا ب 12000 درهم، يعني 1200 اورو، ياك؟ و1200 اورو كتهضر مع سوداني. مغربية لالاكم محرحراكم الطاجين القفطان، وليتو كتدافعوا على القفطان واش مغربي اكثر من الفروج ديالكم. وكتجي وحده كتقول لك سترهم. والله ما نستر شي وحده عاهره ولو تكون اختي، نعلقها من طنجه حتى للقويره في اي مدينة ونقول لهم لا لقيتو هاد الهريبه جلدوا دين ما ودمغوا الزامل بوها وعطوها علاش كتقلب. ما كاين السترة، ما كايناش. لا ما ستروش راسهم بنفسهم، اش حنا غنستروهم؟ والله ما نستروهم. والسيد كيهضر مع طبيبه، هضر مع قاضيه، هضر مع صحفية، هضر مع كل شيء. هادشي غير هادوك اللي ما عندهم الفلوس فقراء من احياء شعبية، راه هادشي ولا دقيقة خوتي، هادو ما تيمثلوش المجتمع المغربي ولا المراة المغربية. فين هما حافظات لكتاب الله؟ فين هما دوك اللي حافظات كتاب الله؟ حتى انت جاية تقولي حافظات لكتاب الله، راه كلهم حتى صحفية حافظه كتاب الله. سمعي، الا كانوا غير واحد ديال هاد الامهات وديال هاد المراة المغربية، علاش حنا غادي نهضروا عليهم؟ نهضروا على هادوك اللي باينين. الصحفية والدكتورة كيحلفوا قدام انا خالد لان هادوك دقيقة الله يحفظكم، دقيقة. زكاوة وزيره الصحة صونت عاوتاني على السوداني، صبروا واحد شوية ديروا mute. دقيقة الله يحفظكم. هادو ما تيمثلوش المراة المغربية، الا تيمثلوا غير 1% نخليو هادوك اللي نهضروا عليهم. راه كاينين الحافظ. يلا بعد اذنكم ان شاء الله اخش عندكم بعد ساعة يعني نتكلم بعدين. يلا مع السلامة. المراة المغربية ما تيمثلوهاش. انا موظفة في الدولة، وتنشوفوا المراة المغربية فينا هما هادو، تنشوفوا حنايا المتقيات الصالحات، تتهضروا على 1% في المراة المغربية، في العدد ديال المراة المغربية 1%. ما تهضروش على هادو كاع، انا كاع ما نعطي قيمة لهادو ولا نهضر عليهم في الله. خاصنا لا ماشي 1% اختي انت العدد ديالك غلط، ماشي 1%. لا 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 ماشي 1%. اصلا الخدمة انت اللي خدامها يقدر انت شريفه، ولكن هادوك اللي دايرين بك راه اكيد 100% ماشي شريفات. دقيقة يا اختي دقيقة، باش نخرجوا الزنقة دابا حاليا تمشي للرباط، انا مثلا المسله تمشي تخرجي تتلقى اكثر ديال المحجبات، قليل فاش تلقى شي وحده عريانه. قليل. شكون اللي قال لك بلي محجبة ما عريانه؟ راه المحجبه هي اللي عريانه. لا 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 لا، واش المجتمع اللي ساكنة؟ عمرك ما شفتي محجبة كتزني؟ ما عمرك شفتيها؟ يصحاب لك بلي المحجبات كلهم كيتحجبوا حيت مسلمات؟ شحال اكثريهم يتحجبنا باش يخبيو العهر ديالهم. راه هادشي راه حنا عارفينو. واش انت ما درتيش ما خرجتيش ديك الخدمة للدار ولا شنو؟ تهضروا عليه حشومه، واقسم بالله لا حشومه. حنا ما تنقولوش هاد النوعية ما كايناش، كاينه، ولكن ما تتمثلش. شوف الاخت مليكة الله يرضي عليك، غير غادي نقطع من الحوار ديالك واحد الدقيقة غير باش نحطك في الصورة شوية، بحكم انك قلتي انسانه خدامه في الدولة تبارك الله، يعني عندك واحد ال niveau غادي تفهميني اش بغيت نقول لك. اولا الله سبحانه وتعالى كيقول لك كنتم خير امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهى عن المنكر. هاد السيدة هادي ما كتهضرش معاه، واكرر تكون فقيرة غنية الا كتهضر معاه كربيعه بوحدها مزيان. السوداني سولته سؤال، قلت له واش كتهضر معاك كشخص ولا كتهضر معاك باسم المغرب؟ قال لي كتهضر معايا باسم المغرب والمغربيات، ياك؟ هادي واحد. جوج، الله يرضي عليك، والله يرضي عليك، اي بلاتي راه كنهضروا على وشوف والله يرضي عليك راه كنهضروا على واحد السيدة طبيبه 7 سنين ورا الباك، فهمت، 12 سنة، وهي بلاتي الله يرضي عليك خليني نكمل، دقيقة نكمل ونخليك تدوي. كنهضروا على واحد السيدة قارية وكل شيء، كيقول لها غنداعب الجهاز التناسلي ديالك، قالت لي انا اعطيني غير الاورو وحقق لي حلمي. شوف انا ملي كنمشي للمغرب وحنا كلنا مغاربة ولله الحمد، كندوروا في الاسواق كنلقاو عيالات كيبيعوا الزعتر، كيبيعوا الخبز، كيبيعوا هذا، وكيتقابلوا ويكابدوا العناء. البارح طلعت واحد الاخت عند هولاكم مسكينه محتاجه، طلعوا الدراري مغاربة ودريات عاونوها تشري كتيبات لولادها، هذيك نقول لها مرحبا، كطلب كتب ما كطلبش فلوس، ما كتهضر وهذا وكتغبر. OK، وحده ناشره الصدر ديالها مع عراقي كيقول لها غنمارس عليك الدعاره، كتقول لها انا غير وصلني ال score. هذا سوداني ما تدخلوش على الشتا، كيقول لها وندير فيك اللي بغيتي، كتقول ليه ما عنديش مشكل. الله يرضي عليك. شوف الاخت مليكة، اختي مليكة سمعيني شوف وهي سمعيني، ودي غير سمعي الله يهديك. انا راه شوف هادشي راه طلع ليا في الراس ديالي، راه 5 سنين وحنا كنغوتو هنا والواقع راه باين. انا راه كنهضر مع اجانب ما عنده ما يشدني كمغربي، غنشدو غنمرمد به التراب من شتى الميادين قبل كاع ما نكونوا الصداع. سياسيا اقتصاديا كلشي. انا قاوري كنهضر معاه قال لي كنمشي لمراكش كنمشي لهذا، قلت ليه اييه وهو يسكت، وكنسمع من اللور كيهضر مع واحد الديوتي حاشا واش يكون مغربي، قال ليه انا كنمشي، قال ليه لطنجه كنمشي لهذا 555 ولا 666 ولا سميت داكشي، قال ليه كينعسوا معايا 4 3 في دقه، وكيوريه les vidéos. OK راه عيينا، شوف راه عيينا ما نسكتو. شوف المرأة المغربية، شوف بلاتي اي سمعيني، شوفي غير واي دقيقة مليكة، والله يرحم لك مهمتك، الله يرحم باك، غنعطيك انا الحوار وخذي هضرتك، راه انا معصاب من هذا الشيء بزاف. فاش كتشوف سوداني كيعزل بحال بطاطا وكيقول لها حبي، دابا فينا هي هاد المغربية اللي غادي يجي مغربي غيقول لها حبي وغادي تسكت؟ كلهم غادي ينوضوا الحمار ما مربي. علاش وحده فيهم ما تقولش ليه احترم راسك؟ علاش وحده فيهم ما تغرق ليش وتطرطق عينيها كي تخرجهم في المغربي؟ علاش انا هاد المغربية اللي كتقول لهم قرات وفهمات ووعات ما استغلتش هاد العلم بما ينفع واستغلته فقط في رفع الارجل، وهذا هو الواقع المعاش؟ علاش هاد المغربية اللي كرمها الله الراجل المغربي ووفر لها سيدنا الله ينصرو المنابر التعليمية وكل شيء باش تكون سيده ناتجة، يعني كتنتج في المجتمع، كتمشي كتعطي العرض ديالها باسم الامة المغربية؟ علاش حنايا كنضاربوا مع العالم كامل اللي ما قدر لينا كيقول لنا هاكو ها عيالاتكم؟ ما هو ذنب امي انا مسكينه اللي ما كتعرفش تشعل التلفازه؟ ما هو ذنب ام هولاكو ولا الدراري الاخرين ولا خواتاتهم الشريفات وبنات الناس اللي مخبيات في الخفاء؟ واش في راسك باللي دابا انا كنت كندور في ال marché الصباح في باري الملعونة الصباحات لله، ومغربيه كتحلون مع مصري كيبيع بطاطا ومطيشه وال dessert غير باش ينقص ليها 50 سنتيم، يا هلا يا انت حلوة وانت حلوة وكتضحك. راه هادشي بزاف. مشكلتكم ما بغيتوش تحطوا يديكم على le point باش تعالجوا البارامتر تقادوه، نتوما تفضلي تفضلي اختي، تفضلي تفضلي. كل وحده تمثل نفسها، لا تمثل المرأة المغربية، ما تتمثلش المرأة المغربية. واش نتوما عاملين احصائيات؟ واش واحد النسبة قليله هي اللي غادي تمثل المغربية، تقول المغربيات كلهم هكا؟ لا سيدي، لا مغربيات حافظات لكتاب الله. تمشي دابا الجوامع راه بداو، سير دخل الجوامع في المغرب وتشوف راه بداو القراءات ديال الكتاب الله، وتشوف الاخوات كي دايرين. الاخت ما حنا ما قلناش كل المغربيات، قلنا العاهرات، ماشي دقيقة اختي، دقيقة، انا دقيقة أختي. التعميم لغة الجهلاء. ما عممناش، واش أنت هنا ولا ماشي هنا؟ ما كنعموش. وخليني نكمل عافاك، دقيقة. ما يمكنش ما كتقولي والو، ما كتقولي والو. داكشي قالتو اللي قبل منك، اش كتقولي لينا؟ وأنت كتفسري، دقيقة أختي. لا انا ما غاديش نخليك تهضري حيت حنا هنا باش نقابلوا العالم. خليها تكمل عافاك، خليها دير المداخلة ديالها. خليني انا نهضر، انا نهضر ماشي من حقي. ياك انتم ما هضرتوش شبعتوا هضره، انا خليوني نهضر شوية. ياك انا سمعتكم وانتم كاع لا تسمعوني، خليني غنهضر. بغيتي ما تسمعينيش ما تسمعينيش، انا لا خليني انا ندير التدخل ديالي. راه المشكل الاساسي واش بغيتي راه لا هو البعد عن الدين. علاش هاد العيالات هادو بعدوا على الدين؟ راه الشيطان ماشي هو جالس. الا كان ابونا ادم ابليس خرجوا من الجنة، واش بغيتي هو يبقى جالس وتيتفرج فينا؟ راه هو المهمة ديالو الاساسية انه يعصي اكبر عدد من. دابا انت واش باش غتحلي؟ خليني دقيقة يا اختي، انت باش هضرتي ماشي جهالة باش تجي تعطينا الدروس. انت ما خليني نكمل الفكرة ديالي، خليني نكمل الفكرة ديالي. انا ما قطعتكش فاش كنتي تهضري، وعارفينهم وحتى هذوك العاهرات والصحفيات والدكاتره هما حافظينهم. اش جاية تقولي؟ اجي قولي لنا شي حاجة مفيدة، قولي لنا هي اجي ونحاربوا هذا الفساد، اجي معنا حاربي معنا هذا الفساد. دابا خلي نسويه، باين فيك نسويه، باين فيك نسويه، ما عندنا ما نديرو بالنسويه. نتوما اللي خرجتوا لينا، حنا سكتنا وسمعنا لك، انت سكتي كاع لا تسمعي ليا، سكتي خليني غنكمل، ما تسمعيش ليا لالا، ولكن خليني نكمل التدخل ديالي. كاع لا تسمعي ليا، سدي ودنيك لالا، خليني نكمل التدخل. انا ما تهضرش معاك دابا، يلاه ما تهضرش معاك، سدي ودنيك، ما بغيتيش الهضرة ديالي غير سديها. انا ندير التدخل ديالي، قبلتوه مرحبا، ما قبلتوش الله يعاون، ماشي انا تنفرضوا على شي حد. ترجع الموضوع ديالي، راه ابونا ادم شكون يخرجوا من الجنة الا ابليس. راه المهمة ديالو الاساسية. علاش الله قال لنا في عدو مبين في اكثر الايات تيحذرنا منه؟ علاش؟ وعلاش هاد الشياطين تيمشيو للمراة اكثر من الرجل؟ المراة اللي تيمشي ليها وتوسوس ليها باش دير وتفعل وتفسد وكذا، لان البعد على الدين هو هذاك التحصين من اذكار صباح ومساء وقراءة القران وصلاة، هي اللي تتحصلنا من هذه الافكار والوساوس الشيطانية. ما حد هو تيمشي للمراة اكثر من الرجل، المراة اللي تيمشي لها الشيطان توسوس بها ويفسد الاخلاق ديالها. السلام عليكم. لا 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 اختي مليكة، لا حاشا والشيطان. اذا يوم الحساب والعقاب، اسمعني، اذا يوم الحساب والعقاب.